السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نكمل لابليكاسيون اللي بديناها ديال لا جيستيون ديال لي كوموند في اطار يعني التلخيص ديال لو مود كونيكتي لو مود ديكونيكتي اللي كنا شفناه. بقات لينا لا كونسلطاسيون، درنا ابليكاسيون، درنا بارامتراج، درنا اجوتي كوموند سوبريمي كوموند، بقات لينا لا كونسلطاسيون. بيان سور واحد لابليكاسيون فباش تكون كامله مكموله فخصها لي زيتا، يعني لي زيتا دامبريسيون، يعني نصاوبوا باغ اكزومبل لامبريسيون ديال لي فاكتور، نامبريميو دي ستاتيستيك ايتترا. لكن مازالين ما شفناش لي زيتا، فنخليو لابليكاسيون غتوقف حد هنايا حد لا كونسلطاسيون. ان شاء الله ملي نشوفوا لي زيتا نرجعوا لابليكاسيون ونكملوا فيها لامبريسيون ديال لي ستاتيستيك، لامبريسيون ديال واحد لا فاكتور ايتترا. ديك الساعه يبان لنا لي زيتا اللي حنا نديرو. لا كونسلطاسيون فكنا واجدين فيها افيشاج كوموند باغ كليون، كوموند باغ دات. دونك تلفنا ما لقيناش شي حاجه اللي غادي نديرو، فغنخليوها كوموند باغ كليون، كوموند باغ دات. كونسلطاسيون نديرو باغ اكزومبل كوموند باغ كليون، دونك بي ماجيسكول لاش commande par client, commande par date et par produit. Donc هنا غنسيليكسيونو لي كليون يعطينا لي كوموند اللي دار هذوك لي كليون كاملين. هنايا بار دات يعطيونا لي كوموند اللي كاينين في هذيك لا دات، و كوموند باغ برودوي يعطينا لي كوموند ديال واحد لو برودوي، يعني لو برودوي لي كوموند اللي هو كوموند اللي تباع فيهم. سي بون. اذا كيما ولفنا فباش ننظموا الخدمه غادي ناجوتيو واحد لو دوسيي، اجوتي نوفو دوسيي غنسميو باغ اكزومبل افيشاج، وناجوتيو فيه لي فورمولير اللي حنا بغينا. دونك اجوتي فورمولير ويندوز او درت كونترول يوتيليزاتور. دونك اجوتي فورمولير ويندوز نسميوها كوموند كليون. سي بون اجوتي. دونك هنايا قلنا غنختاروا لو كليون وغادي يعطينا لي كوموند ديالو. اذا لو كليون اول حاجه لو كليون فغنكونوا مهنيين منه، لان غنجيبوه من لا سورس دو دوني كومبو بوكس ونانسيريو لو كليون. هكا غادي يجونا لي كليون ديجا شارجي في واحد لو كومبو بوكس، ما عندنا ما نديرو بالميزاجور، فغادي نسوبريميو. دونك اجوتيو واحد لابيل اللي غادي يكون فيها كليون، كليون. اون فوا سيليكسيوني لو كليون فاشنو غادي يطرا، فغادي نشارجي واحد الداتا غريد فيو اللي غادي يكونوا فيها لي كوموند ديال هذاك لو كليون. سي بون. هادي الداتا غريد فيو غنسميوها دي جي في كوموند. دونك دي جي في كوموند. ديجا درنا في جو بونس نمشي باش نتاكد في جو بونس في برودوي. دونك لا كلاس كوموند، فوالا في لا كلاس كوموند في افيشاج ديال لي برودوي درنا لابيل ديال لي بروسيدور ستوك اللي فيهم لافيشاج. اذا في هاد المرحله هنايا شنو غادي نديرو لي روكيت اللي غادي يكونوا في فقط في لا كلاس، وما نديروش لي داتا تيبل في الداتا سيت باش نشوفوا الطريقه الاخرى. دونك غادي نكريي واحد لا كلاس نسميها افيشاج او لا كونسلطاسيون باش ما يجينيش لو ميم نو كما درنا في كوموند بقينا حاصلين. دونك غادي نسميوها كونسلطاسيون. هاد كونسلطاسيون شنو هادشي كتب كونسلطاسيون. فوالا هاد لا كلاس هذا خصو يكون بيبليك لان غادي ناكسيدي له من برا هاد لا بيبليوتيك دو كلاس. باش يجوني لي روكيت ساهلين فمن الافضل انكم تبقاو توجدوا لي روكيت في لي سكيول سيرفر. هو غيكون عاطيكم لا بوسيبيليتي انك تكتب لا روكيت وانت مرتاح. دونك غادي نمشيو لاناليزور روكيت دون ليديتور. شنو بغينا لا كوموند ولا كوموند ديتاي او لو برودوي. هادو 3 ديال لي طاب اللي غادي نجيبو منهم لي زانفورماسيون. علاش؟ لان غادي يعطيني لا دات ديال لا كوموند، غنجيب لا دات، غنجيب لي بيلي ديال لو برودوي، لو بري ديالو باغ اكزومبل، وغادي نجيب لا كونتيتي كوموندي. نزيد ميم الا بغيت نزيد حتى لو فورنيسور اللي عاطيني هذاك لو برودوي، نجيب لو نو
ديالو. لاحظوا ملي كندير الايديتور فكيكون مسهل عليا انني نكتب لي روكيت. ها هو كيكتب سيليكت ويعطيني كلشي. هادشي خاصني لا كونديسيون ديالاش لا كونديسيون ديال لو كليون وير نمشي باغ اكزومبل لا كوموند عندي هنايا الماتريكول كليون وير الماتريكول كليون est égal arobas كليون. هذا لو بارامتر غنحيد الماتريكول من لافيشاج. اوكي لاحظوا بين غادي يكتب لي هو لا ريكيت سيليكت هادشي ايتترا وير الماتريكول est égal هاد الماتريكول. نجرب باغ اكزومبل ب 1 دونك 1 ما عندنا حتى حاجه عليه 5 فوالا كيعطيني لو 12 عندنا كلافيي سوري اونيتي سنترال اتسيتيرا. سي بون دونك هادو ها احنا عندنا لا روكيت. باش نعرف واش هادو كاملين بنفس لا كوموند او لا في دي كوموند مختلفين فممكن انني ناجوتي لا كوموند بوان نيميرو كوموند. هذا غادي يعطيني بيني راهم في نفس لا كوموند او لا في دي كوموند مختلفين. دونك غادي ناجوتي كوموند بوان ان كوموند او لا نجيب لي كوموند بوحديتهم حتى نسيليكسيوني عاد يعطيني لو برودوي كما درنا من قبل بحال. دونك هنا حنا جبنا النيميرو ديال لا كوموند غيعطينا 8888 اتسيتيرا. هنا غادي نخليوها اروباس كليون لان غادي نكوبيو هاد لا روكيت وغادي نستعملوها في لا دوت نت. دونك ها هي ناخذ هاد لا روكيت. في لا كونسلطاسيون شنو محتاجين فغادي نديرو واحد بوبليك ستاتيك نديرو يوزين سيستم بوان داتا لانني غادي نستعمل لي داتا تيبل وغادي ندير يوزين سيستم بوان داتا بوان اس كيو ال كليون. سي بون بوبليك ستاتيك كنديرو باغ اكزومبل جيت كوموند كليون اللي كنعطيوها واحد الانت كليون عندنا بارامتر واحد هو اللي كنعطيوها. لو تيب ديال هاد لا فونكسيون وهو داتا تيبل اون كرييو لا فونكسيون. اول حاجه هي كونيكسيون بوان كونيكتي دونك غادي نفتحو لا كونيكسيون من بعد غادي نديكلاريو واحد اس كيو ال كوموند سي ام دي ايغال نيو اس كيو ال كوموند. في لا كونيكسيون ديال هاد لا كوموند شنو غادي نعطيوه فغادي نعطيوه كونيكسيون بوان جو بونس سي ان سميناها cmd.connexion reçoit connexion.cn. فوالا ديزولي انا كنت غلطت تمايا. وفي cmd.command text غادي نعطيو لا روكيت اللي حنا جبنا. بيان سور لا روكيت باقي خصنا نموديفيو فيها لي كوت دونك غنديرو فيها لي كوت في جميع الجوانب. اتونسيون باش ما ديروش شي لي روكيت ملاصقين فدائما فتح ودير واحد ليسباس لانه الا نسيتي داك ليسباس غادي تجيك لا روكيت ملاصقه. سينو الحل الاخر هو انك تكتب كلشي في سطر واحد. دونك هنايا غادي نسدوها ونديرو بليس وهادشي نكرروه في السطور كاملين. سي بون هنايا بوان فيركول. دونك عندنا شي اشكال كيلكو باغ بليس فوالا هنايا بليس. هذه هي لا روكيت سيليكت فيها لا جوانتور فيها كلشي وعندها هاد لو بارامتر ديال ارباس كليون. دونك سي ام دي بوان بارامترز بوان اد ويد فاليو السميه ديال لو بارامتر هي كليون ولا فالور ديال هاد كليون هي بارامتر كليون. سي بون دونك اس كيو ال داتا ريدر ما خدمناش به سي لوكازيون. اس كيو ال داتا ريدر دي ار ريغال سي ام دي بوان اكزيكوت الريدر. سي بون نديكلاريو واحد الداتا تيبل ديتيل اولا تو سامبلومون غادي نديرو دونك داتا سيت نديكلاريو واحد داتا سيت دي اس ايغال نيو داتا سيت. غنديرو دي ار اولا هادي دي اس ماشي دي تي دي اس سي ام دي بوان
دونك الداتا تيبل هو اللي نديرو له اللود. باش نديرو غنديكلاري واحد داتا تيبل دي تي ايكال نيو داتا تيبل، وهو اللي غادي نشارجيو دي تي بوان لود دار ونروتورني داتا تيبل ريتورن دي تي. هادي لا فونكسيون الاولانيه. اذا غادي نمشيو لا فونيتر اللي حنا صاوبنا اللي سميتها كوموند كليون، وفي هاد ليفينمون ديال سيليكتد اندكس تشينج ديال لو كليون نديرو يوزين كوموند كلاس. دونك في هاد ليفينمون شنو غادي ندير؟ نسميو الداتا جريد فيو. دونك دي جي في كوموند ديجا سميناها. نبدلو لا غير لو بارامتر ديال اوتو سايز كولوم مود فيل. الصراحه كل واحد كيفاش كيرتاح. انا دابا خدام هكا وما مرتاحش لاني كنبغي نعطيها لا سورس دو دوني، كنبغي نشوف لي كولون قدامي، لكن كل واحد وسبحان الله العظيم كيفاش كيرتاح في الخدمه ديالو. دونك هنايا غادي نديرو سميناها الكونسلطاسيون بوين جيت كوموند كليون، ونعطيوها لو كليون اللي هو كليون كومبو بوكس. كونفيرتيوه الانتيي كونفيرت تو انت 32 كومبو بوكس، او لا كليون combo box point selected value. خاصني نسد واحد القوس. هادي consultation point get command client، هادي فونكسيون اللي كتريتورني واحد الداتا تيبل اللي انا غادي نعطيه الداتا جريد فيو point data source رسوا. سي بون. هادشي باش ما نبقاش نعاودو فغادي نديرو في واحد البروس void نسميه actualiser وندير فيه هاد لو كود. غنعيط لاكتواليزي هنايا في هاد ليفينمون، وغنعيط لها حتى في اللود لانه كيطلع الكومبو بوكس كيطلع ديجا مشارجي. هنا غنعيط لاكتواليزي. نمشيو لاكوي باش نبدلو اولا باش نديرو لونسمون ديالو كوموند بار كليون. دونك سميناه affichage بوان كوموند كليون اف ايكال نيو affichage بوان كوموند كليون ولونسي فورم اف. على كونسلطاسيون كوموند بار كليون. لاحظوا رشيد ما عنده شاي، فؤاد ما عنده شاي، زكريا هو اللي عنده هاد لي كوموند كيعطينا 8888 اتسيتيرا. نمشيو ناجوتيو لزكريا باغ اكزومبل دوطخ كوموند. اجوتيو لرشيد هو الاولاني باغ اكزومبل هنايا 55 اجوتي quantité non disponible. 55 donc c'est 40. Ajouter fournisseur 2, c'est 6. Ajouter, valider. C'est bon. نمشيو لزكريا. زكريا خصنا نخويو هادي نورمالمون خصها تخوى. دونك عندنا اشكال في هاد الداتا جريد فيو خصها تبقى تخوى، سينو غادي تحسب لنا على لي كليون الثاني. دونك زكريا اجوتيو له هنايا باغ اكزومبل 4 وفي هذا 7 وهنايا 44. جو فاليد. سي بون. دونك كونسلطاسيون باغ كليون. لاحظوا رشيد هادو هما لي كليون، هادو هما لي كوموند اللي حنا درنا ليه. زكريا غنلقاو عنده جوج، وحده النيميرو ديالها 8، هادي كوموند بوحديتها وهادي كوموند بوحديتها. كتبقى هادي فقط طريقه ديال لافيشاج ديال لي كوموند. لكم واسع النظر باش تختاروا اللي نتوما اللي عجبتكم، يعني الطريقه اللي غادي ترتاحوا فيها. تو سوف سيت اليمون. عندنا هادي ما صاوبنا لها شاي ستارت بوزيسيون سنتر سكرين. غنحيدو هداك لا ليني اللي كيتاجوتا خاوي. فوالا سي بون.
بنفس الطريقة غادي نصاوبو حتى لافيشاج الاخرين. دونك هادي كوموند كليون غادي نديرو كوموند برودوي اولا كوموند دات. كوموند دات. كوموند دات شنو غادي نحتاجو؟ غنحتاجو دات تايم بيكر. دات تايم بيكر واحد اللابيل اللي غنسميو فيها اللي غنديرو لها في التكست دات كوموند و بيان سور داتا جريد فيو. شنو نجيبو نفس الداتا جريد فيو لان فيها لي بارامتر واجدين، فيها السميه ديالها، فيها كلشي. غنكوليها هكا ما نحمقش راسي بلي بارامتر الاخرين. فوالا دونك لي بروبريتي ديال ستارت بوزيسيون سنتر سكرين. اذا شنو بغينا نافيشيو هنايا؟ لي كوموند باغ دات، بمعنى ان هادشي اللي حنا درنا مزيان، لكن غتولي كوموند بوان دات كوموند ايكال اروباس باغ اكزومبل دات. هذا من جهه. من جهه واحده اخرى فاحنا محتاجين نافيشيو الكليون، لان دابا الكليون ما عندناش، ففي هاد لا دات فمحتاجين نافيشيو الكليون اللي دار هذاك لاشا ولا هذيك لا كوموند. اذا غادي ناجوتي لا طابل كليون ونقول له عطيني لو نون ديالو والتليفون باغ اكزومبل. نمشي لا طابل كوموند نحيد لا دات من لافيشاج. علاش؟ لانه ديجا عندي لا دات هو اللي انا كنختار. اذا عندنا النيميرو ديال لا كوموند اللي ناجوتيو لي زانفورماسيون ديال الكليون هما الاولى. نحد هنايا فوالا numéro de commande, nom, prénom ديال الكليون، téléphone du client, label ديال البرودوي، البري ديالو، la quantité commandée او الفورنيسور. فوالا وقع عندنا البارامتر هو هذا ديال لا دات. حنا خدينا لا روكيت. نمشيو للكونسلطاسيون وناجوتيو نفس لا ميثود اللي عندنا هنايا. غنخلي لا روكيت هنايا باش نكوبي هاد لا فونكسيون، لان نفسها غادي نخدم عليها، ما غنبدل حتى حاجه ما عدا السميه ديالها ولي بارامتر. جيت كليون دات غنعطيها دات تايم دات كوموند. فوالا غنبدل لا روكيت بهادشي اللي عندي هنايا. دونك هاد لا روكيت هادي غنبدلها. فوالا موديفي بنفس الطريقه. كولي كولي كولي. فوالا نسدو اي بلس. بون فوالا اذا هاد اروباس دات هو اللي غادي نموديفيو هنايا باش بدات كوموند، وهي لا فونكسيون موجوده. غنمشيو لكوموند دات. هادي غنسميوها دي تي بي دات تايم بيكر دات كوموند. في ليفينمون فاليو تشينجد غادي نديرو لا بروسيدور اللي حنا درنا نفسها في هنايا. اكتواليزي ما غتبدل شيء، غنبدلو فقط السميه ديال لا فونكسيون اللي حنا كنعيطوا لها. السميه ديال ديزولي حطيتها في ليفينمون. السميه ديال داتا جريد فيو هي نفسها. كونسلطاسيون باش تخدم غادي نديرو يوزين كوموند كلاس. فوالا get command دات وغادي نديرو هنايا دات تايم بيكر بوان فاليو.
DTP DTP date commande point value point date فقط، ونعيطو لكونسلتي هنايا ونعيطولو في اللاود. وما درناش في لاكوي. هنايا نديرو نفس القضية بوان كوموند دات كونسلتاسيون كوموند باغ دات. لاحظوا في لو 13 عندنا رشيد في نفس لا كوموند وعندنا زكريا بنفس لا كوموند. سي بون، هذا لو نو، هذا لو تليفون. الا مشينا لو 12 غنلقاو بان عندنا كوموند ديال زكريا كاينه في لو 8. كنظن بان هادو هما لي دات اللي كاينين، لو 13 ولو 12. لو 13 ولو 12 سي بون، هادو هما لي دو دات اللي هما كاينين. اذا بنفس الطريقه غادي نديرو حتى ديال لو برودوي، يعني غادي ندوزو هنايا الكود ديال لو برودوي، نافيشيو النيميرو ديال لا كوموند، نافيشيو لو برينون ايتترا. بنفس الطريقه ما كاينه حتى حاجه مختلفه، فقط كنبدلو لا روكيت وكنبدلو البارامتر وكنستعملو نفس الشيء في لابليكاسيون. دونك هذه هي لابليكاسيون اللي كنا بغينا نصاوبو بها ريزومي ديال لا دوت نت، لو مود كونيكتي لو مود ديكونيكتي. بيان سور مازال نقصنا هنايا لي زيتا دامبريسيون اللي غادي نخدموهم بالريبورتينغ. ان شاء الله ملي نشوفوا الريبورتينغ ونتعلموا كيفاش غادي نديروا نخدموه فنرجعوا لهاد لابليكاسيون ونزيدوا فيه دي زيتا دامبريسيون. دونك لذلك الحين طلعوا فراسكم، ما تنسوش انكم ديروا لايك للفيديو، تابوناو معنا في لاشين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.